السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم كالعادة بلول عبد الرحمن في فيديو جديد على القناة. الفيديو تاع اليوم اللي هو 5 منتجات بسعر أقل من $5. المنتجات هذو خيرتهم لكم لأنه السعر تاعهم رخيص بزاف، وفي نفس الوقت منتجات مطلوبة وتحل مشكل عند العميل، يعني تقدر تبيعها بسعر كبير وتدي فائدة معتبرة، وبهذه الطريقة تقدر تضاعف من رأس المال اللي راه عندك. قبل ما نبداو في شرح المنتجات ولا قبل ما نوريكم المنتجات، غادي نخليكم رابط في خانة الوصف. الرابط هذا خاص ب groupe تيليجرام. ال groupe هذا من اليوم فصاعدا غادي نحط فيه منتجات مليحة، منتجات رخيصة ومنتجات مطلوبة تقدروا تدوا فيها فائدة مليحة. donc ادخلوا لهذا ال groupe، ديروا فيه متابعة، اي منتج يطلع لكم ثم غادي يكون منتج رخيص وعليه تخفيض، وغادي نعطيكم ثاني معاه كوبون تاع تخفيضات ولا اكواد تخفيضات باش تضاعفوا من راس المال تاعكم باسرع وقت ممكن. حاجة واحدة اخرى، ما تنساوش ديروا لنا متابعه على الانستغرام. اللي يحتاج اي معلومة ولا اللي حاب يتواصل معايا يتواصل معايا على الانستغرام، وراني نرد على كامل المتابعين. بلا ما نطول عليكم نبداو في الشرح. نبداو باول منتج واللي هو مبيض الاسنان. هذا اللي على بالي باللي شفتوه في مواقع التواصل الاجتماعي راه داير ضجه، لكن ما توقعتش باللي سعر المنتج يكون اقل من $5، 3.29 $ فقط. وثاني المنتج صغير في الحجم، يعني تقدروا تجيبوا منه كمية يا اما 4 حبات ولا 5 حبات في الطلب الواحد. وثاني راني درت لكم من قبل فيديو كيفاش تقدروا تجيبوا كمية كبيرة بزاف من موقع الي اكسبريس. الفيديو هذا غادي نخليه لكم في خانه الوصف باش تعاودوا تفرجوه للناس اللي مازال ما شافوش الطريقة. بالنسبة للمنتج الثاني واللي هو سماعه البلوتوث، هذو اللي الشكل تاعهم روعه، وثاني حتى la boîte تاعهم فيها هذه الاضاءة تاع ال LED اللي تخلي من الشكل تاعها حتى افضل. بالنسبة للمنتج هذا غادي تسيبوا الفيديو تاعه في الرابط، تقدروا نفس الفيديو تدوه تعدلوا عليه وتحطوا فيه موسيقى مختلفة باش تتفادوا حقوق النشر والطبع، وبهذه الطريقة تقدروا ديروا حملة إعلانية على الفيسبوك ولا على حسابات التواصل الاجتماعي بدون حتى مشكل. نفس الشيء بالنسبة للمنتج اللي شرحته قبل هذا والمنتجات اللي راهم جايين، تقدروا فقط الفيديوهات اللي راهم في الي اكسبريس تدوا هذو الفيديوهات وتعدلوا عليها وتنشروها، وبهذه الطريقة تجيبوا زبائن، وبهذه الطريقة ما تحتاجوش انكم تخدموا des vidéos professionnelles وحدكم parce que راهي صعيبة بزاف. donc اعتمدوا فقط على المنتجات، على الفيديوهات عفوا اللي راهي في هذه المنتجات. وسعر الكتمان هذو 3.97 $، يعني اقل من $4. والمنتج الثاني اللي هو عبارة عن power bank متنقل تشحن بالطاقة الشمسية، وثاني فيه إضاءة قوية بالبزاف كما راكم تشوفوا في هذه الصور راهي متوفرة هنا في هذا الرابط، وثاني حتى الفيديو كما قلت لكم في المرة السابقة. منتج مليح بالبزاف، السعر تاعه $4 فقط، اللي يعتبر تقريبا ما كان والو، يعني سعر ناقص بالبزاف. السعر تاع المنتج هذا برا normalement اقل شيء يكون 300 parce que power bank واضاءة، وثاني يستعمل في الشحن بالطاقة الشمسية. المنتج الرابع واللي هو هذه المكنسة الكهربائية الصغيرة، السعر تاعها تقريبا 5.5 $. منتج مليح بالبزاف، يستحق الشراء، يفيد للاستعمال الشخصي ويفيد حتى لإعادة البيع. المنتج هذا فيه فائدة كبيرة بزاف بزاف parce que المنتج هذا أقل شيء يكون يدير 500 mille في السوق في الجزائر. donc المنتج هذا عنده استعمالات بزاف بزاف، ينظف، ينفخ، فيك حتى تستعمل في الشفط تاع الهواء من الاكياس البلاستيكية والخضروات يعني والمأكولات بصفة عامة. donc منتج مليح بالبزاف يستحق الشراء، ننصحكم انكم تشتروا هذا المنتج وتعاودوا فيه البيع. هذا ال flash disque من شركة لينوفو. ال flash disque هذا صراحة ما كنتش حاب نحطه في القائمة هذه لانه السعة تاعه كبيرة بالبزاف، جاتني حاجة غير منطقية، 16 تيرا بايت اكبر من disque dur، والسعر تاعه ثاني رخيص بزاف اللي هو 4.5 $ تقريبا. لكن بعد ما شفت التقييمات 4.1 نجمة للتقييمات تاع هذا المنتج، واللي حاجة مليحة بالبزاف. وثاني حتى المبيعات أكثر من 5000 شخص اشترى هذا المنتج. donc ننصحكم أنكم تجيبوا كمية قليلة تجربوا بها وتشوفوا السعر تاع المنتج هذا، صراحة يستاهل المخاطرة، يعني يستاهل أنك تريسكي عليه، تجيب حبة ولا زوج وتشوف، لأنه إذا المنتج هذا صح فيه 16 تيرا بايت، يعني إذا شارجيتوه ب 16 تيرا بايت وتحمل الحجم تاع الملفات هذو، تقدر تبيع اقل شيء المنتج هذا ب1,000,000، parce que المنتج تاع الصح يفيد ناس بالبزاف، وانا واحد منهم. ان شاء الله غادي نجيب وحده من هذا ال flash disque ونشوف، لانه يفيدني بزاف وعندي ملفات كبيرة بزاف تاع خدمة وتاع فيديوهات اللي راني نسجلها لكم على قناتي في اليوتيوب. اذا خاوتي كان هذا هو الفيديو تاع 5 منتجات بسعر $5 فقط. ان شاء الله يكونوا عجبوكم المنتجات، وكالعادة كل الروابط غادي تسيبوها في خانه الوصف. بالنسبة لهذو المنتجات كامل صغار في الحجم، يعني تقدروا تجيبوا منهم كمية 5 ولا 10، وما ننصحش انكم تجيبوا فوق 10 الا بالطريقة اللي شرحتها من قبل في قناتي على اليوتيوب، اللي غادي تصيبوا الرابط تاعها ثاني في الوصف. donc ما تنساوش تحطوا لنا like للفيديو وتعليق تحفيزي، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. المرة الجاية غادي نحكوا على منتجات ب 10 دولار و20 دولار وحتى ل 100 دولار، وبعدها ممكن نضيفوا منتجات تاع هواتف، افضل الهواتف اللي ننصح بها من موقع AliExpress. الى ذلك الحين، السلام عليكم.